هاي، بآخر فيديو إلي معكم بدرس الفانكشنز رح حل مسألة تكون شاملة كل الأشياء اللي حكيتكن عنها قبل. تتذكر أول حصة فانكشنز بلشنا أنه في عنا شي اسمه input وفي شي اسمه output، والفانكشن هو اللي بيوصلني من الانبوت للأوتبوت. هعطيكن رسمة هطلب منكم اطلعوا لي domain of definition لهيدا الفانكشن. domain of definition ناخد من نقطة البداية لنقطة النهاية. مبين انه domain of definition بلش من -4 ومنتهي عند +6. domain of definition دايما بنرجع للx axis. هيدا أول فرع. بتاني فرع طالب مني طلع الf لل-4. هيدا الشي بيعني عم قلكن الx بتساوي -4. طلعوا لي قيمة y. تيجوا عند الx -4 بتمدوا خط ليوصل عند y axis. وصلت عند -3. نرجع منعيد نفس الخطوات. إذا الx بتساوي -2 y لوين بدها توصل؟ من خط لنوصل عند y axis منلاقي حالنا وصلنا عند -2. باللي بعدها طالبة منكن الf للزيرو، كأنه عم قلكن الx 0. طلعوا لي الy باستخدام الرسمة. من الx 0 بتمدوا خط عند y وتشوفوا وين قطع عند الرقم 4. بآخر وحدة بهيدا البارت طالبة منكن تطلعوا الf ل 2، يعني إذا الx 2 الy قد ايه. تيجوا عند الx 2 وتمدوا خط عند الy axis بتشوفوا إنه قطعتها عند الرقم 1. هيك حلينا تاني فرع. بثالث فرع طالبة منكن تطلعوا اللوكال اكستريمز. بس تقول شباب صبايا لوكال اكستريمز يعني عم نسألكن عن الماكسيموم بوينت وعن المينيموم بوينت. كيف بدي طلع ماكسيموم؟ الماكسيموم وقت ما يكون السهم طالع بعدين يرجع ينزل نزول. طلعوا معي الفانكشن بهيدا المنطقة عم يطلع طلوع، رجع، نزل، انزل. هيدا النقطة اللي بيناتن بين الطالعة والنازلة اسمها ماكسيموم بوينت. لحددها بالضبط بدي شوف شو الإكس تاعولتها والواي تاعولتها. مبينة إنه الإكس تاعولت هيدي النقطة هي 0 والواي تاعولتها هي 4. طلعنا ماكسيموم. قلت عنا ماكسيموم لأنه السهم طلع طلوع بعدين نزل نزول. هون السهم نازل بعدين طالع، نازل بعدين طالع. عندي مينيموم بوينت. مد خط على الإكس وخط على الواي. الإكس اجت بين 2 و3 يعني 2.5، والواي اجت عندي بالنص بين 0 و1 يعني عند 0.5. اختصار سريع. إذا الانترفال طلع بعدين نزل عندي ماكسيموم بوينت. إذا الانترفال نزل بعدين طلع عندي مينيموم بوينت. هاي بخصوص اللوكال اكستريمز. هلا solve graphically f of x equal ل0. كل واحد كان متابع الفيديوز معي بيعرف شو قصدي بالقصة f of x equal ل0. بتشوفوا وين الرسمة عم تقطع الإكس axis. لاحظوا معي قطعت الإكس axis هون بهيدي النقطة عند -3.
دايما وقت ما يقلنا solve بدنا نحط الفاليو تاعولة الإكس. solve f of x greater than 0 بس ليقلي greater than 0 ناخد كل شي فوق الإكس axis. هيدي الرسمة اللي عندي كلها تقريبا فوق الإكس axis ما عدا هيدا الجزء. ناخد نقطة البداية لنقطة النهاية، نبلش من الإكس ناقص 3 منتهي بهيدي النقطة اللي هي الإكس ثالثة زائد 6. إذا قلتلكن less than 0 تاخدوا بس الجزء اللي تحت الإكس axis. هيدا الجزء تحت الإكس axis نبلش من الناقص 4 ومنتهي بالناقص 3. بدنا نحول هيدا الرسمة على شكل table of variation، بس لأقول table يعني x و y، والy فيني حط مكانها f of x. بالجزء الأول رسمتي عم تطلع طلوع، ليكن بلشي من تحت لفوق يعني السهم طالع بطلوع. بدي أعرف من وين لوين طلعت. بلشت من هيدي النقطة وطلعت لهيدي النقطة. هيدي النقطة بدي حدد لها الإكس وبدي حدد لها الواي. الإكس تاعلتها ناقص 4 والواي تاعلتها ناقص 3. من هون بلشنا إن الفانكشن عم يطلع لوصل لهون. هيدي النقطة كمان بدي حدد لها الإكس والواي تاعلتها. هيدي النقطة بدي حدد الإكس مبين إنه الإكس تاعلتها جاية عندي 0، وبدي حدد الواي مبينة إنه هي عندي 4. هيدا أول بارت من الرسمة. نجي هلأ للجزء الثاني. الجزء الثاني رسمتي عم تنزل نزول، ليكو كيف شكل الانترفال عم ينزل نزول، عشان هيك حطيت السهم نازل. شايفينه عم ينزل الفانكشن decreasing. بلش من هيدي النقطة اللي نحن حاطينها على التيبل وصل لهون. بدي اكتبها على التيبل، بدي حدد للإكس بدي حدد للواي. الإكس اللي هي بين 2 و3 يعني 2.5، والواي اللي بين 0 و1 تقريبا 0.5. نجي هلا للجزء الأخير. رسمت رجعت كفت طلوع، عشان هيك حطيت السهم طالع. وصلت لهيدي النقطة، حدد الإكس اللي هي +6، ورح حدد الواي اللي هي +6، حط الإكس وبحط الواي. وهيك هيدا الرسم حولتها لشكل table of variation. بهيدا البارت مع الفانكشن f اللي كان عندي رسم فانكشن اسمه g. طالب مني إني حل graphically f equal g. بس ليقلي f equal g بدي فتش على points of intersection بيناتهم. مجرد ما يقلي solve بدي آخد قيمة x. هيدي أول نقطة تقاطع إجت عند الناقص 3. هيدي تاني نقطة تقاطع إجت عند -2. هيدي تالت نقطة تقاطع إجت عند -4. حطهم كلهم سوا. وبآخر فرع قال لي حل الأف أكبر من الجي، يعني الأف فوق الجي. طبعا في عنا فانكشن أف وفانكشن جي. بدي شوف أنا وياكم وين الأف أعلى من
الجي greater than يعني above. هيدي رسمة الأف وهيدي رسمة الجي، مبين مطرح ما هون ملونيتها إنه الأف من فوق والجي من تحت، يعني بقدر آخدها. وبهيدي المنطقة مبينة إنه الأف من فوق والجي من تحت بقدر آخدها، لأنه عندي greater than بدي أكتب السوليوشن على شكل interval. من هون بتبلش من الناقص 3 لهون وصلت عند هيدي النقطة اللي هي عند الزائد 2، ورجعت بلشت من هيدي النقطة اللي هي من الزائد 4 ووصلت عندي لهون عند الزائد 6. رح حط أول انترفل بين الناقص 3 والزائد 2 وتاني انترفل بين 4 و6، ورح أفصل بيناتهم باليونيون ساين. هيك يا شباب صبايا قدمت لكم اليوم أنا الفيديو الأخير من درس الفانكشنز.